اقول لك محمد. اخوي. ما جاي يطلع الوسخ. من عندك؟ انا ايش علي؟ جاي احكي على الزوليه، ما ينلام بيك خالك من قال ما تصير لك شارع. يابا لا اخويا لا، ذكرتني بالغالي. الله يذكرك بالخير يا خالي، والله ما ادري يا اخوي، ما ادري بعديل ميت، لا حول الله يا اخوي. اقول لك صدق ماكو اخبار عن خالك؟ ماكو اخويا ماكو. شوف يا اخوي، احنا كل سنة متعودين نغسل الزوالي، زين؟ انا وخالي جاي نغسل الزوالي، غسلناهن وكملنا، هو واقف بصفي، ويا ما لفيتها التفت خالي ماكو، يا اخويا فص ملح وذاب، زين لولا ما ادري وين راح. لا حول الله. زين ما فكرت تنشر بالفيس بلكت واحد شايفه؟ اخويا نشرته، نشر صورته بالفيس، سدوا الصفحة، ودوا لي رسالة يقولون هذا وجهه بخطاب يحث على الكراهية، فقير هو يا اخوي. محمد لو انا منك اجيب كلاب K9 واشممهن قطعه من هدومه واخليهن يدورن عليه. جبت خويا، جبت كلب K9 شم قميصه مات. أوه ما يستاهل. اي والله خوش كلب كان. انا احكي على خالك ما يستاهل ضيع هاي الضيعة. بس محمد ما اعرف قلبي حاس راح يرجع. اقول لك كلب ما تقول لي يرجع. هو انت تكلمت الكلب جاي يحكي على خالك. ها اي ان شاء الله ان شاء الله اخوي، بس ارجع واقول لك طريقه اختفاء غريبة عجيبة، واقف يمي لفيت الزوليه التفتت ما لقيته. الله كريم ان شاء الله يرجع خالي سالم. يلا اخوي قوم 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 خلينا ننزل هاي يلا. حتى نغسلها. يلا قوم قوم وياي. اي يلا شيل وياك. لا محمد هاي ثقيلة. يا اخوي طبعا هاي زوليه يسموها ماء الذهب، هاي اشتريناها من مفروشات ليث العبادي اصلية. يلا اخوي يلا يلا اي على كيف، انا اشيل وياك ما بيها. لا، يلا ما حاجة. اي بطل بطل سبع عافية عافية. اخ ها طاحت على صبعك، يلا يولي عندك 9 غيره. يلا دنيها شوي منا، دنيها دنيها. اي اي يلا كمل انت بعدها خلينا ننظفها. يا الله. لا اله الا الله. محمد هذا أخوي. خالك. اخوي خالي شو يجيبه هنا يتراوالك؟ هاي النقشه مال الزوليه. يا نقشه الزوليه جاي اقول لك هذا خالك. وين خالي يا اخوي؟ وين يا خالي؟ خالي الحمد لله والشكر، الحمد لله والشكر، ربي رجعت لي خالي سالم. البارو هذا جاي يحكي شو يقول؟ ما ادري بس يمكن هاي اللغة الزوليه. من زلزال زلزلك وزلزل عظامك. خالي هيك انا تلفني سنة كاملة بالزوليه ليش؟ خالي ما ادري بيك كان، انا انت كنت واقف يمي، انا ويا ما لفيت الزوليه التفتت ما لقيتك. مو انا ببطل الزوليه، انت دافع علي، اصيح عليك اصيح عليك وانت لا تسمعني. شايف لو حاط سماعات بذاناتك. ها اي صحيح، مو بوقتها كنت تسمع كاظم الساهر يا مستبده. من خلصت يا مستبده ليش ما طلعتني؟ ها مو وراها سمعت اكرهها. انا اللي اكرهك. سنة كاملة ملفوف بالزوليه شامرني بالمخزن ليش؟ زين خال انت هاي الفترة كلها مشمول المخزن، ايش تاكل ايش تشرب؟ جريري من حلال، ايش ما يجي علي يطب لي من فتحه، ايش ما يجي علي جايب لي المقسوم وياه. جريدي جريدي كان انت بحياتك مقرف وبسجنك مقرف. الحمد لله والشكر من رجعنا الخال سالم. الحمد لله والشكر، الحمد لله والشكر. يلا خالي انت قوم ارتاح على ما احنا نكمل غسل الزوالي. من تخلصون الزوالي ونكف بسلامه، نحن نوبه نبدي بمن بالسبالي. اي صح السبالت خالي، بس خالي خاف تجي ويانا جيب وياك متاع. ليش؟ خاف انساك بالقطعه الخارجية. هذا المشهد برعاية مفروشات ليث العبادي.